الو، عايز الدكتور ايه معاك يا فندم؟ اتفضلي. يديك العافية. اهلا بيك يا فندم، اتفضلي. لو سمحتي كان بدي احجز موعد عند الدكتور. بس اذا في مجال بدي هيدا الاسبوع لانه كتير مضطرة. ممكن؟ حاضر يا فندم، ثانيه واحده. اوكي. إيه بيناسب حضرتك يوم الخميس الساعه 2؟ آه الساعة 2 بيكون الجو كتير برد. ممكن تخليها 2:10 يكون صار دافي شوي. طب حضرتك يعني ما فرقتش كتير. طب تمام، ماشي. ماشي يا فندم، تمام. إيه اوكي. حضرتك بقى الاسم ممكن تقولي اسمك والسن؟ معك ممحو الصغير، اصغر حدا بالدنيا. هيدا نبض قلبي. وعمري يعني قد ايه تاني عمر انتي؟ العمر كله ليك يا فندم، بس ما اعرفش والله. اتفضلي يعني. انا عندي والعمر 21 سنة و24 ونص. وايه؟ 24 ونص. اه، العمر كله ليك يا فندم. ربنا يخليكي. بس لو سمحتي، بس خطيبي بده يحكي معك. ممكن؟ تحت امرك يا فندم، اتفضلي اوكي. انت. بيبي تعال احكي مع البنت يلي حجزت الموعد. خد. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام. لو اتفضل. سمحتي لو سمحتي حضرتك، احنا الناس بتشكر فيكم جدا. يعني انتوا احسن الدكاترة اللي موجودين في مصر. قالوا ان الدكتور بتاعكم احسن واحد. فلو سمحتي، انا خطيبتي خاسة خالص، واحنا فرحنا ان شاء الله بعد بكرة، وكنت عايزة انفخها. كيف اللي هو ازاي يعني يا فندم؟ عايزة انفخ خطيبتي يا فندم، يعني عايزة كده تبقى مالية الفستان. فانا قلت يعني قالوا لي ان انتوا عندكم ايه، مركز نفخ وتفسيس، فانا عايزة انفخ. ايه نفخ والتانية دي يا فندم؟ حضرتك احنا عملية تجميل اسمها. ايوه حضرتك ماشي، مش حضرتك بتنفخوا الحاجات وبتفسوا الحاجات اللي عايزه تفسي وتنفخوا اللي عايز يتنفخ. حضرتك يا فندم عايز ايه دلوقتي طيب؟ عايزه انفخ خطيبتي. حضرتك يعني حضرتك ده عند الدكتور بتيجي ويشوف حالتك ويقرر وتتفقوا حالتي مع ايه بعض؟ لا، مش انا اللي هتنفخ، انا خلاص اتنفخت من زمان، انا عايزه انفخها هي. ما هو قصدي على خطيبتك يا فندم. ايه بص، انت الدكتور هيشوفها ويقرر هي محتاجة ايه بالظبط. خلاص، لا هي محتاجه كتير. طب ممكن اسالك سؤال لو سمحتي؟ اتفضل يا فندم، اسأل. حضرتك دلوقتي يعني، هو انتوا مثلا لو انا نفختها، تمام، وبعدين بعد النفخ ما عجبنيش، لما تيجوا تفسوا بتاخدوا على الفاسية فلوس؟ يا عم وايه انفخها دي كلمة مش حلوة. قول اعمل لها عملية تجميل، انما نفخ دي انا مش احنا متخصصين تجميل يا فندم. ماشي. حضرتك دلوقتي انا لو عملت لها عملية تجميل وجملتها ونفختها، تمام، والنفخ ما عجبنيش، دلوقتي انتوا لما تيجوا تفسوا الفيس على حسابي ولا على حسابكم؟ بص يا فندم، دي حاجة ترجع لكم وللدكتور. انت ممكن تيجي وتتفق مع الدكتور ويشوف الحالة هي محتاجة ايه. لا حضرتك، ما هو استني، ما انا هستلمها في العمليات. يعني هو بعد ما يخلص لها انا هدخل عمليات ابص عليها، تمام. دلوقتي بقى لو لقيتها مش عجباني، تمام، هترجعها لي بقى ايه؟ هتفسوها وترجعها لي زي ما جبتها لكم، تمام، مفسيه، ولا هاخدها منفوخه وافسي بره؟ يا استاذ يعني انا مش عارفة. يا استاذ يعني انت كلامك كله داخل ببعضه ليه؟ انا مفيش حاجة اسمها كده اصلا. هو الدكتور بيشوف الحالة محتاجة ايه بالظبط. انما ماشي. فسي ونفس بجد حضرتك ده اسمه تجميل. هو بيقرر. طيب حضرتك دلوقتي، تمام، انا عايز اسال حضرتك سؤال لو سمحتي، ثانيه واحده. بيبي قومي اعملي لي قهوه. ماشي يا قلبي، تقبر قلبي. يلا يلا ماشي. بس انا وزعت. بص حضرتك اعتبريني زي اخوكي، ماشي، انا مشيتها بس عشان اعرف اكلمك. حضرتك انت رايك ايه، انفخها ولا اخدها زي ما هي؟ يا فندم ده حاجة ترجع لكم، انا مش عارفة.
حضرتك شوف انت عايز ايه طيب، عشان بس مواعيد العياده وفي ناس بتيجي، فشوف حضرتك انت عايز تعمل فيه ايه بالظبط. حضرتك انا باخد منك نصيحة اخوية، بس انا بصي انا شايفها رفيعة، بس انا خايف ايه اتدبس، يعني انا خايف انفخها، النفخ ما الدب. يعجبنيش. افسيها ازاي بقى؟ انتوا بتدوني الكتالوج؟ يا عم انت مش في حمام ايه، انفخها وبفسيها، بطني وجعتني والله ما غلط. ارحمني شويه. بص حضرتك يعني انت ممكن تيجي للدكتور، تفسي تنفخ انت حر معاه بقى، يعني انا بس باخد البيانات يعني والمواعيد وبس. يعني الدكتور بيفسي كويس؟ ما انت شغالة بقالك كتير هناك، يعني انت حضرتك سؤال بس، هو بيفسي كويس؟ والله انا ما شفتوش بيفسي خالص، ما فيش بقى. انت ممكن تيجي تساله على معلومه الفاسيه دي. بصي حضرتك يعني صلي على النبي، عليه الصلاه والسلام. دلوقتي اعتبريني اخوكي. ماشي يا فندم، اتفضل. انت بقالك قد ايه شغالة عند الدكتور؟ بقالي كتير. طيب حضرتك سؤال، انت نفختي او فسيتي في العيادة قبل كده عند الدكتور يعني، او في المستشفى؟ ليه يا فندم؟ لا. طيب ما هو معلش انا اسف في السؤال، بس عشان ايه انا بس ما كنتش عايز اجيبها ماشي ويطلع يعني زي مش ما انا يعني مش زي ما انا عاوز. طب يا فندم يعني انت ممكن حضرتك تجيب خطيبتك وتيجي للدكتور وهو يقرر يشوف هي محتاجه ايه بالظبط. طب لو سمحتي ممكن ترني على الدكتور دلوقتي تسأليه على حاجة؟ لا ما ينفعش يا فندم، الوقت اكيد بيبقى مشغول. طيب لا بس حضرتك قولي له يعني في زبون جاي ماشي وهينفخ اتنين، يعني ممكن اجيب خطيبتي وحماتي، هيدينا عرض عن. الاثنين يا فندم. اه حضرتك يعني قولي له مثلا عرض لو جبت مثلا خطيبتي وحماتي انفخكم، ماشي يعني لو هيديني مثلا سعر كويس ماشي، بس ايه، بس لو سمحتي يكون في شرط، الفيزا على حسابكم. حضرتك معلق على اللي انا بطني وجعتني حضرتك والله. ما هو طب حضرتك ممكن تيجي. ما هو حضرتك ده يعني اقول لك ايه حضرتك، ما انا ممكن دلوقتي مثلا اروح انفخ لها حته مثلا عايزه نفخ ماشي وما عجبنيش، اعمل ايه بقى؟ اخدها افسيها فين؟ امشي بقى الف في الشارع ادور على حته افسيها فيها؟ فانا عشان يبقى اللي اقوله شرط اخره لمبات ونور ماشي، هنفخ عندكم انتوا اللي هتفسولي، يا فندم افسي عندكم زي ما انفخ عندكم. حضرتك انت بتقول ايه؟ حضرتك ممكن تجيب، انت عايز يعني انت تجيب طب انا عاوز خطيبتك سعر، وحضرتك. بص يا فندم انا عاوز سعر شامل النفخ والفسا. حضرتك انت مصمم ليه؟ مصمم على الاتنين دول ليه طيب؟ حضرتك ده عيادة تجميل والله، تجميل اسمها تجميل. هو حضرتك ان احنا عارفين ان هي عيادة تجميل الاول. مساء الخير على حضرتك. الو. ايوه اتفضل. نورة معايا. ايوه اتفضل يا فندم. طيب بصي، هي في واحدة صاحبتك قوي قوي بالروح كان عندك قبل شوية، تمام، واسمها وردة. هي ادتنا رقمك وقالت لنا انت في العيادة وبتشتغل عند دكتور تجميل ونعمل فيكي مقلب، تمام. فوردة بتسلم عليكي، والمقلب ده من وردة، احنا ملناش ذنب ومش هنفسي عندكم.